Bonsoir عليكم، السلام عليكم خواتاتنا. Samedi ماشي عادي، مرحبا بكم. Samedi toujours يجي فيه النشاط، ال week-end، ناس مريحه وكاع. Donc ار يحلكم les bras ويقول لكم مرحبا بالجميع خواتاتنا الساجدات. سياحة عطيني منا les couleurs وسقايط وطبايع والعصافير تزقزق. ساجدة الحجاب الشرعي الجلباب متوفر من جديد، اسعار جد تنافسية وين ما تلقيهاش ailleurs بتاتا. نبدو بالموديل الاول bouffonné double large، موديل روعه، موديل très classe، يجي ب la fermeture éclair في l'arrière. موديل اللي كاين ال bouffonné تاعه بسعر 220 الف باطل يا مواطن. Les couleurs كاع. لا، عطيني ال jaune. صح، هاني جاي سياح، هاني جاي. وجد القصبة والعود والناي. هاك هادي ال vert، هاك غير couleur اللي تقول لاختها لزي، غير couleur top اللي تقول لاختها top لزي. ها voilà هنا défilé de mode، روبا شابه وهامده وراتبه ومكمله صوالحها ومكمله قرايتها وكاع الشكاين. ال couleur غير top، غير الصيف غير الصيف غير الصيف. هاك هادي ال vert drapeau، هاك هادي ال vert drapeau مع الشال ابيض ولا ازدال ابيض، العالم والعالمية خواتاتنا. Les couleurs كاع top. غير هذا الموديل اللي وريت كلشي noir فيها oui غتشوف غير هذا الموديل اللي وريت كلشي. Donc موراها غادي نوري غير quelques couleurs. ها ال vert روطانا وها ال noir، حجاب شرعي انيق شباب مستور كاع شا كاين. مرحبا بكم، prix دار 220 الف. نقزو لل deuxième modèle كيفاه ولد ما هو بوه، des petits détails مبدلين. Par exemple هذا فيه زيادة السلسلة، هذا ال manche تاعه يجي هنايا، هذا ال manche تاعه يجي oversize، هذا double large بزاف، manche bouffonné بزاف، هذا غيتم. موديلات شابين راكي تشوفي اختي اللي كاين باين، même les couleurs تاعهم ال top، ال top du top. ها ال noir تاعها شابه بزاف، عريضة large، حجاب شرعي، السترة والحقره. ها voilà الشعار تاعنا السترة والحقره. ها الموف تاعها زيد، ها ال vert راه فيها les couleurs top، top du top. ال bleu nuit ها voilà، زيد ال beige gamme هبال تاع الهبال، ها الباج زيد، ها ال cerise. مازال انا جاي les couleurs. ها ال cerise، ها ال signal، هذه هي ها ال signal rose signal في الفيشيا، عندنا فيها ال saumon، ها المذهبه. زيد مازال les couleurs كاينين ومتواصلين. Donc رانا نسيو نوريكم ال beige. ال beige وريناها سياحة التالية. واه، وريها وريها وريها. هذه الشخميه، ها الشخميه ب prix 220 الف، 220 mille. نقلعوا موديل اخر دا زمان ما دخلش، هذا من السيمانة الثانية تاع رمضان ما دخلش. Toujours 220 الف. شي يجي في قربتوا عند السياحة، يجي الاستيك في هذا ال manche روعه. لا لا سياحة هكا ايوا يجي فيه manche، un manche très classe شباب روعه. Les couleurs تاعه ثاني كاع شابين، دار 220 mille. Les couleurs تاعه ها مالا 220 الف، كاع les couleurs ثاني كاع شبوب، les couleurs كاع شبوب. ال noir ثاني disponible، ال vert روطانا، ال bleu roi، bleu ciel، يلا bleu ciel، bleu roi. ال prix 220 الف. شرشيفه تاع 190 الف. سياحة نورو les couleurs تاعهم بعد نروحو نشوفوها. ها عندنا فيها l'aubergine، عندنا فيها ال vert، عندنا فيه الله اكبر، عندنا فيها ال bleu ciel، السترة والحقره. هيا عندنا ال saumon، عندنا ال pistache، هاي لا voilà، عندنا ال nude. زيد les couleurs رايحين وما يكملوش. شو هذا؟ عطينا manche large. صاني جاي سياحة ما تقلقليش، هادو كاع داروا 190 الف. ها ال bleu nuit تاعها، ها ال nude، ها ال bleu pétrole، 190 الف، 190 mille. سياحة ال manche large، استغفر الله يا ربي، ال manche large ثاني فيها les couleurs روعه. ال prix دارت 190 الف. Les couleurs ثاني كاع disponibles، هما les couleurs كاع disponibles. ال noir ها voilà، ال bleu nuit، السترة والحقره. ديري شوية retard الحمام طار. هادو داروا 190 الف، نروحوا نشوفوهم في المانكا. هاي تاع 190 الف من فوق لتحت سياحة، من فوق ما تقرب ليش، ما تقرب ليش، ريح كيما راه. ها voilà وزيدني هادي سياحة بلا حزام ساجدة، قلت لك عمرها ولا تلبسوها بالحزام. هاي موديل هبال 200 190 الف. نقلعوا للجلباب تالي، الجلباب تالي دير 380 mille 400 mille. الي ان deux pièces فيه اسدال، تنجمي تيتيليزي اسدال مع روبا واحدة اخرى، وتنجمي تيتيليزي الروبا، هالا الروبا مع اسدال واحد اخر. هاي لا الروبا تجيب les panneaux من تحت الاستيك عند اليدين. ها voilà ها الاسدال تاعها شباب au top. هاي هاد تشوفي هاد اللقطات وكاع بسعر 280 الف. السترة والحقره. Les couleurs تاع السياحة. صح. les couleurs كاين، تبغي ال clair تبغي ال foncé. نبدو عندنا par exemple هذا l'aubergine، ها l'avant ها l'arrière تاعك يجي، ها l'avant ها l'arrière وها l'avant modèle. هذاك l'arrière وهذاك l'avant. كيف كيف صح، ها l'arrière وها l'avant modèle هبال. les couleurs كاع disponibles. نهضروا على ال rouge brique هذه شابه بزاف ثاني، موديل هبال. les couleurs كاع شابين، ال noir فيه ال vert فيه. المهم باش ما نطولوش la vidéo يا ربي كريم، باش ما نطولوش la vidéo وما نكثروش. prix دار 280 الف. خواتاتي عندي ensemble ليكم ستره وحقره و tendance، تلبسي وتتقلشي. روح شوف روح. فيه deux pièces cuisine، عندي pantalon large وعندي فيه gilet تاعه. gilet شي يقول؟ روح شوف سياحة منا très bien. نهضر على ال manches، عندي فيه manches ورده الاستيك رايح في ال oversize هبال بالبزاف في ال midi ماشي في الطويل كاع. من احسن ما انجبت موضة الصيف 23 في السترة. ال prix تاعه مش عارف. شوفوا les couleurs، ها نشوفوا les couleurs. ها هو ال manche تاعه، ها ال manche، ها les couleurs، يجي بالحزام ثاني راكي تشوفي فيه. ها voilà modèle روعه. ها ال vert تاعه يجي deux pièces هذا الحاج، deux pièces واه 280 الف. ما فيش ال pull تاعنا يا اخي. لا ماشي ال pull، ال prix ماكش دايرين فيه prix. لا صح، هذا ال prix دار 280 mille، 280 الف، 280 mille باطل يا مواطن. اختي هذا ما تهزيش تحت 450 mille، راني نقول لك. ولا ما تقولي لي لا منا لا من هي لا كذا لا امورات. الشوميز تاع 200 الف راهي disponible، ها كاع les couleurs تاعها فيها plusieurs motifs. غير هذا جا قدامي راني نوري فيه، فيها plusieurs motifs. لا ال prix دارت 200 الف، 200 mille. سي حاج على دقيقة sept صح رانا جايين. هذه وراهي ايه راهي ليها ما وشناهاش سياحة. فيها les couleurs شابين اليوم، ارواح ارواح ارواح، فيها les couleurs شابين. خواتاتنا تاع 220 راهي متوفرة من جديد. هيا لا راهي متوفرة من جديد. صاي سياحة يعطيها لهم تشوف au complet. هاي عندنا فيها ال saumon، عندنا فيها الموف، عندنا فيها ال noir les couleurs غير top، عندنا فيها ال blanc. روحي essaye السلعة، essaye la qualité، essaye tissu، après on parle. هاي ال saumon ساحة واحدة اخرى. عندنا فيها bleu ولا vert d'eau ولا vert روطانا، عندنا فيها الفيشيا، عندنا فيها ال vert kaki كيما هاك، وال nude ب prix تاع 220 الف. اختي تاليه ما تلحقش، هذه دارت 220. مرحبا بالجميع. زيد نكملوا مع الساجدات، نكملوا مع الساجده. عندنا هذا الموديل تاع 100، شحال هذه ساعة؟ 180. هذه 180، هذه 180 الف. وريها لهم تشوفوا منا 180 الف. كتشوفوا الاسعار خواتاتنا 180 190 و220. تجي فيها la fermeture éclair sur le côté épinglée هنايا. هذه ما تجيش évasée بزاف، عندنا اختها ال évasée تاع 280 دوك نوريها. هذه تاع 180 الف. هذه ثاني تجي مع الاسدال شابه، هذه évasée غير وحده، الاخرى double large. عندنا فيها البوردو، عندنا فيها ال gris، ها voilà les couleurs كاع شابين. عندنا فيها ال rose bébé clair، ال noir وال bleu nuit et ainsi de suite، bleu jean، ال vert d'eau. هذه دارت 180 mille. اختها بتمها وبوها mais double large. هذيك يا اختي راكي تشوفي double large évasée بالبزاف، double évasée. هذه دارت 280 mille. Toujours la fermeture éclair في sur le côté، زيادة عليها ال manches élastique ثاني. فيها les couleurs شابين روعه. نوري غير quelques couleurs. ها voilà عندنا فيها ال gris، عندنا فيها ال gris clair، عندنا فيها ال marron كيما هاك، ال noir، ال gris souris et ainsi de suite. ب prix 280 الف. تاع الكرافاطه، سجيده تاع الكرافاطه. هايا لا موديل هبال يجي هاكا تاع الكرافاطه. تبغي تحزمي هاك، تبغي راهم يديروا لها كيما هاك، يحزموها غير sur le côté. مش كاع كي راهم يديروا لها الشيرات هادو تاع انستغرام سياحة حسراه يخطوها غير هاكا مانيش عارف. المهم ما على باليش كي راهم يديروا لها. تجي cordon عند اليدين و cordon الفوقه بسعر 220 الف، 220 mille بال collier تاعها 220 mille. عندنا ال grande taille، هذا grande taille سجيده grande taille. شحال هذه؟ 220 الف. تجيب les boutons من الفوق لتحت، oversize chauve-souris ثاني les couleurs تاعها روعه. عندنا هذه ال bouffantie ثاني toujours 220 mille. راهم لنا سياحة. عندنا هذه ال bouffantie toujours ثاني بالجيلاتين هنايا وكاع. شوفوا les couleurs تاعها هذه وراهي هذه très bien. هاي ها ولا الموديل، ها voilà modèle شباب يجي فيه les fronces هنايا. ها مالا. Gélatine، modèle مسقم واقف، فيه les couleurs تاعه ب prix تاع 220 الف، يلبس حتى ل 2 XL، 2 XL تاعه وافيه. ها voilà، ها ال bleu nuit تاعها، هذا 220 الف. عندنا هذا اللي قلت لكم عليه الاول، ها هو القالب تاعه كيجي داير ب prix تاع 220 الف ايضا، السترة والحقره. وعندنا الموديل تاع الكرافطه، راه فيه les couleurs ثاني كاع شابين. ها voilà، ها ايوا غير ينحزم هكا، ينحزم هكا. Voilà، ها الموديل روعه، الهبال تاع الدنيا، بسعر 220 الف. اري ار، السترة والحقرة. خواتاتنا، مرحبا بالجميع، اري ار يحييكم اينما كنتم، 58 ولاية. نحلوا منا 10 صباحا الى غاية الساعة، سي روح لي منا، نحلوا من 10 صباحا الى غاية الساعة 8 مساء. Soyez les bienvenus، soyez nombreux et nombreuses. مرحبا بكم، اري ار يحييكم. عاودوا هاد السياحة، اري ار لديكم. لا خوف عليكم. تربحوا.